الف رحمة على روحه. طبعا احنا الميت لازم نترحمله. صدمة طبعا، خطية ما صار لهم كم يوم، يعني حتى 5 ايام ما تعبر انخطبوا. اخت شيماء قاسم انخطبت خلال كم يوم على حكي الناس، فاني على حكي الناس دا انقلكم هي، فسوى حادث وتوفى. فالناس اللي دا يشتم هذا بتيار صدري وهاي، يا شباب اترحموا له، يعني مهما يكون انه الميت له رحمة، اذا كان مو زين او كان زين، تمام؟ فمهما يكون انه الرحمة اهم شي، فدوى لقلبكم، يعني الرحمة على الميت وعلى الحي امانة. الله يساعد قلب خطيبته ويساعد اهله وناسه واصدقائه. طبعا صدمة، يعني والله العظيم ما صار له كم يوم يعني من تزوج، خاصة اخت شيماء قاسم اللي كانت فرحانة كلش بخطوبتها وراح تتزوج وهاي، فقسمة بعد. فألف رحمة على روحها وترحموا له شباب.